شكون حاول ابتزاز سليم الرياحي؟ طبعا طبعا الهيئات اللي فاتت، قداش من مرة، كل مرة واحد يكلمني يقول لي راهو نجموا نتنازلوا على القضية، اما يلزم تعاوننا، تدفع لنا، تعمل لنا. كيفاش؟ اخترنا من العموميات سي سليم، اخترنا من العموميات. شكون اتصل بك راسا قال لك خويا donnant donnant اعطيني نسحب القضية؟ اكيد فما الهيئة، ما نعرفش انا نسيت التركيبة وقتها، ما هيئة يوسف العلمي معاه مهدي الغربي، هذوما اتصلوا بيا معناها. اتصلوا بيك كل مرة كل ما يدخلوا في ازمة يكلموك. قلت لهم انا راهو اسمعني، انا بالنسبة لي انا هذايا افتراء، هذه عملية تآمر صارت وانتم تعرفوها وانتهت. OK فترة 2019 وانتخابات فات ومشى كل واحد شد بلاصته، اللي ربح ربح واللي خسر خسر، واللي مطلوب بالمرة في الخارج الحمد. معناها كي تشوف ربك يعرف شو يعمل، برا مشيو تنازلوا يخليوها عملية للابتزاز. انا بالنسبة لي انا غير هذا موضوع غير قابل للنقاش.